Today, I was UK with one of the health workers' children to meet and ask them some questions about their parents. أنا اسمي حلا. ماما وبابا استشهدوا في الحرب، وقصفت علينا الدار واستشهدوا أمي وأبويا وأخويا، وضلينا أنا وأختي. إحنا جينا من القصف، أنا كنت تحت الردم. وأختك وين كانت؟ طارق. طارت مع القصف؟ طب وكيف طلعتي من تحت الردم؟ طلعني سلمة، قعدت أقول له أنا هانة. أنا هانة، أنا عايشة. طلعك؟ طب الحمد لله طلع. بابا يا حلا شو كان يشتغل في المستشفى؟ كان يشتغل حكيم في الأمبولانسة. بحكي لهم شكرا كثير إلكم، إحنا بنحبكم كثير، ضلكم دعمونا عشان إحنا بنحبكم كثير. وإحنا كمان بنحبك كثير. شكرا.